اخوان، انا انصحكم بالجرايد، ثقافة يا اخي، ثقافة وتطلع على امور العالم، يعني شيء حلو، والله العظيم شيء حلو. يعني تتعلموا، تعلموا يا شباب، تعلموا. لا احد يسال هذا شنو، هذا مكدوس، okay، مكدوس، يبدو انه خليطه مال فطر. يعني مثل ما قلت لكم، اهم شيء الثقافه، اهم شيء. زين، اهم شيء رحمه لوالديكم، ابد لا تكثرون ولا تكبرون. يقول اسرار العمالقه، انت مالك، انت تصير عملاق، مالك شغل بحد. والله بالله بدك تداري روحك، انت باكر عقبه وراك قبر. ورشتان في الفن المسرحي، مدري شنو. زين، ثقافة، ولا تصير همجي وتشطل وهاي السوالف. هيجي شوف، هيجي شوف يا هاي شو اسمه كبة. اخوان، ورانا سحور، رحمة لوالديكم، الوضعية ما تساعد. هاي.